الرحمن الرحيم. اول شيء نسال اخواننا هالختايرة وهالشياب. صار الشايب اصغر واحد بالعيلة، الشايب اللي عمره 70 60 صار اصغر واحد بالعيلة. الصبح العجوز تدفر برجلها، قوم جيب خبز للولاد، شغلك مربح واسلك خسارة. والله العظيم يا شباب، طبعا انا شايب من الشياب المقصودين بالكلام هذا، لاني رحت على فرن جميزان الله يرضانا عليه، لانه ما ياخر الشياب حيل وين. لقيت 39 شايب واني كمالت 40. والله النادي بهالولاد الواجفه تقول شبط. والوين ابوك؟ والله ابوي نايم. اباه وين نايم؟ عند الصغيرة، عند الثانية، عند الثالثة، يعني شيء تفتخر به وشيء يرفع الراس. اما ادحج علينا احنا، هذا اللي نجي بنركبه، هذا اللي يقول سقاني ما تشيلني، وتلقاها محقفه عند هالفرن واجفة. اما يا ولي اخوان، اولي يسولفون الصحابة والاولياء، يقول لك الرجال قوامه على النساء. اليوم انقلبت الايه بالعكس، قامت النسوان تدف رجلما وتلقاه يشدهن والباب، يعني انقلب كل شيء. اما اوصي واليوم وباكر اوصي باخواننا يحررون حالهم من هالظلمه. نجي على شيء واقع يا شباب وانتم كلكم لاحظين عليه. تلقى الزلمة جعلها العجوز طارخه سجادتها عرض متر، متر ونص، بطول مترين، والمسباح والبريج عند ايدها، تسلي مسلمة كاملة مكمل. عند الزلمة ما طبعا الزلمة الله حلل له اربعة، بعض الزلم يقول لك نريد نطبق شرع رب العالمين. الزلمة عند ما احرف كتوف وقال هشلان قال هشلان، القحت شهادة لا اله الا الله وان محمد نبينا رسول الله، القحت البريج، القحت سجادة الصلاة، وانها كافره ما تسوى لها فرنجين. انتبهوا، ورايح تحسونها بعد فترة من الزمان تشربون المي. نرجع على الشياب الثانية اللي مهاجرة ومدشرة عجايزة وبالخليج. الشايب يجي بال4 سنين، بال3 سنين، بالسنتين، جاب له كم ورقة، ضحكت عليه العجوز، مدت له دوشق، حطت له شرشف، حطت له وسادة، قعد الصبح رشقت لها بريج مي فوقه، وتلقاه يتقفقف مثل الجرده طالع له من اللوح، مثل ما تقول صاحبة عبه. اخذت القراشات اللي عنده، ما خلته 10 ايام، يلا روح العيال بدها مصروف. يقولوا ما عليه شيء، انا اريدكم تحسون لحالكم، احنا يمنا شيء واقع.